القرآن وقول دينا على سائر الأديان من أجل نزول القرآن وقي لنبيه أصحابا يمشون على العشبان والصلاة والسلام على المبعوث إلى الثقلين الإنس والجان وعلى آله وأصحابه أصحاب العز والشرف والعرفان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. أما بعد، أيها الجو الوقود، قبل كل شيء أحييكم بتحية أهل الإسلام والجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ويا إخوة الإسلام، إن القرآن وهو رب العالمين وحبله المتين والصراط المستقيم ونوره المبين. أيها الإخوة الكرام، القرآن وهو عصمة لمن يعتصم به وشفاء لم في شرور. ويا إخوة الإسلام، من قال به صدقة، ومن عمله به أجل، ومن حكمه به عدل، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. أيها المستمعون والمستمعات، أتعلمون من هو خلال هذه الأمة؟ اسمعوا إلى الحديث الذي رواه البخاري عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم ما تعلم القرآن وعلمه من الفرار قراءة القرآن عن قارئه بكل حرف 10 حسنات. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما يعود بآخرين لا ريب فيه. إن الله يرفع بهذا الكتاب ولصاحبه القرآن أجر عظيم في الدنيا والآخرة. ويقال لصاحبه القرآن: اقرأ ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإنا منزلك عند آخرة تقرأها، وفي آخرتي أنا أدعو ربي وربكم. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وذهاب همومنا وأمومنا يا رب العالمين. والسلام عليكم.